هذا البرنامج يقدم لكم برعاية ملبنة صمام. مهارتك في الطعام تستحق الوسام. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أرز الوسام. الخير عليكم ومرحبا بكم في برنامجكم صغير وشيف. كيما على بالكم كل حلقه يكون معنا شيف جديد يطيب لنا حاجه جديده، يمد لنا مقادير جدد، اون فاسون جديده. شكون راح يكون معنا اليوم؟ نخليكم تكتشفوا الشيف الصغير ديالنا لحلقتنا اليوم من خلال هذا البورتري ونوليو لكم جوست ابري مع لا ريسيت. مساء الخير، اسمي حواس جواد، في عمري 12 سنة، نقرأ سنة الثانية متوسط، نسكن في المدنية، نحب الانفورماتيك، وفي وقت فراغي نجي نعاون بابا ونتعلم الانفورماتيك، واستناوني في ليميسيون صغير وشاف مع الشيف إيمان. باي باي. الشيف ديالنا لحلقتكم نهار اليوم هو شيف جواد. مساء الخير جواد. صافا؟ صافا لاباس. لاباس؟ الحمد لله. جواد واش راك حطيت لنا؟ كامونبير باني وأومليت بالخضرة. اومليت تاع الخضره، تري بيان. قبل ما نبداو نطيبو واش لازم دير؟ نغسل يدي. تغسل يديك، جوست تغسل يديك. تري بيان. الوغ واش راك راح تستعمل كامل لي زانغريديون؟ البيض، عندنا البيض، كامونبير، شامبينيون، لي شامبينيون، لا شابلور، طوماطيش، فلفل، البصل، شي فروماج رابي وزبده. دوكا هاد لي زانغريديون كامل هاد المكونات انا حنديرو بهم زوج حاجات. الحاجه الاولانيه الكامونبير باني انا حنسحقو غير لي زو، لا شابلور والزبده. والأومليت تاع لي ليغوم انا حنستعملو لا طوماط، الفلفل، البصل et les champignons. Bien sûr, pardon. ومن بعد on va les assaisonner بالملح وفلفل كحل. نبداو بسم الله. نمد لك موس تاع بلاستيك. علاش راني حنمد لك موس تاع بلاستيك وماشي هكا موس؟ باش ما نجرحش روحي. باش ما تجرحش روحك. نتوما اللي راكم تشوفوا فينا كيما نقول لكم كل مره كي تدخلوا الكوزينه لازم تردوا بالكم سورتو المواس وكاع لي دونجي تاع لا كوزين. نمد لك هكا اون بلانش. باش تحب نبداو بلومليت ولا كامونبير؟ نبداو بكامونبير. تري بيان. ادي لو كامونبير نقسموه لي ان 4 مورسو كي شغل بورسيون. نقسموه لي. انت بدا بالكامونبير وانايا نبدا بلي ليغوم.
تري بيان. زيد قسمو، نمد لك اون اوتر اسيت تحط لي فيها لو كامامبير. فوالا تري بيان. الوغ احكي لي شويه، شكون هو شيف جواد؟ شحال في عمره شيف جواد؟ واش يحب يدير شيف جواد؟ كسر لي انف. معليش حط لي كوكي هنايا. شكون هو شيف جواد؟ شيف جواد هو ولد في عمره 12 الله سنة. يبارك. خلطهم هيا نخدموا او ميم طون نقصروا. يدير سبور. واش من سبور يحب يدير؟ لو هاند. لو هاند تري بيان. او واش يحب يدير دو سون طون ليبر ابار لو سبور؟ نقرا واش نقرا ندير تمارينات، نحفظ دروس. ولا باغ اكزومبل لي زاكتيفيتي اللي تحب ديرهم برا اون دور دو سبور؟ واش تحب دير؟ اسكو تحب البحر؟ اسكو تحب نحب البحر. صح. واش تانيت؟ انا بيرسونيلمون البحر ما نحبوش بزاف على جال الرمل. باسكو كي تكون بزاف سخانه ونروحوا للبحر والرمل يكون سخون يحرق لي رجلي. سي بور سا ما نحبش بزاف البحر. سينو ميم لا بيسين ما نحبش بزاف. جو بريفير واسمو جو بريفير الشتا باسكو الحال يكون مليح. فوالا الثلج ميم الثلج ما نحبوش. نحب كي يكون الحال ماشي بزاف سخون وماشي بزاف بارد. موين ربيع جو تروف بيان ربيع. وانت اما سيزون تحب؟ شتا. علاش؟ تحب الثلج؟ تحب تحت تلعب تعرف دير سكي؟ ما انا ما نعرفش. استنى فوالا قطعتهم لي. دوكا واش انا حين نديرو؟ تحط لي كامامبير سي بو هادي. ما نديرو لهاش الملح داكوغ باسكو ديجا كامامبير مالح. طلع يديك باش تكون الاز. نعاونك جيب نعاونك. استنى باش ما تقيسش روحك. دور توري يديك. فوالا باش ما تقيسش الكلجه تاعك تكونوا الاز. كيما نقولوا لكم اشاك فوا كي ندخلوا حنا لا كويزين يدينا راهم قيين باسكو غسلناهم. دونك اللي كانوا في يدينا راحوا الوغ نقدروا نستعملوا يدينا باش نطيبوا. ليميسيون هذه تاعكم نتوما اللي راكم تشوفوا فينا الاطفال تخلطوا فيها وتجلطوا وديروا كلش وتتعلموا تطيبوا. دونك نوري لك كيفاش ومن بعد انت دير لا سويت. ديرهم هكا شويه في لي زو ابان خليهم يقطروا. من بعد عمرهم بلا شابلور. تقدر ديرهم يجوك ساهلين. شوف لازم تشد بيان لا شابلور فيهم. ديرهم دوسمون وعاود تحطهم هنايا فيغ لا فان نقليوهم ماشي دوكا. اون بليس كي نقليوهم ماناش راح نقليوهم بزاف في الزيت ولا نوتيليزيو شويه زبده. اون فا جوست لي فار ريفينير رابيدمون. وانا راني نلتا اون ميم طون بلوملات تاعنا تاع لي ليغوم. واش كنت تحكي لي على الشتا؟ تو بريفير الشتا؟ على جال الثلج. واش تانيت؟ وشنو هي لا ماتيغ اللي تحب تقراها؟ كاين المات. كان راني تقرا دوزيام سوام. سهله دوزيام شويه. يقولوا تخوازيام اني هي الواعره فيهم كامل. صح سي فري. زعما كاش حاجه سمعتها وضحكتك بزاف ولا كاش واحد تعرفه يقولها؟ وشنو هي؟ ترباقه. وشنو هي ترباقه؟ ليغه. سي با فري. شكون يقول ترباقه؟ واحد يقول لي. الا راك تشوف فينا ترباقه. انا كاين حاجه نحب نقولها بصح يضحكوا عليا.
البيض. نحب نقول لولاد الدجاج. سمعت ديجا يقولوا لولاد الدجاج ولا جامي؟ باسكو جداتي الله يرحمها كانت تعيط لولاد الدجاج وحنا نعيطوا لولاد الدجاج. دونك دي فوا كي نقول ولاد الدجاج يضحكوا عليا. بصح كاين هكا كلمات سمعتهم ديجا يضحكوا. شوف اني جبت لك لابوال منا باسكو راهي سخونه. دير حطهم داخل، حطوهم يفون سو باني. فوالا فوالا نعاودو نرجعوهم من الكوتي السخون. هذا كملنا به. زيد خلط هادوما، نزيدو لهم شويه. تيان وراي تاعك وراي تاعي، هذه تاعك. زيد خلطهم شويه. انا نشدلك وانت خلط. دير هادوما حبتهم خلطهم كيما قلت لكم. هادوما كون اون فالي باني ابان غير يولوا شويه دوغي نقلبوهم نعسوهم. يفو با نساوهم باسكو يلصق لو كامونبير. سي بون خلط كلش. نخلوهم يتقلاو داكور. وهادوما او فور ا ميزور دوك ندوروهم. باغامني هاد لا بانس باش ندوروهم. وانتوما اللي راكم تشوفوا فينا كيما قلنا لكم لي ليغوم غير يطيبوا نزيدو نديروا لهم هاد لي شامبينيون. ومن بعد كي لي شامبينيون يتخلط معاهم دو توت لي فاصون. هذا البصل والطوماطيش ولي بوافرون كي يطيبوا يتلقوا الماء تاعهم تولي اون ديري جو. نزيدو لهم لي شامبينيون ومن بعد نديروا لهم الفرomage ونزيدو لي زو داكور. ونعاودو نقولوا لكم. وهادوما تانيت غير يولوا شويه دوغي. فيان شتو نوري لك الا راهم ولاو دوغي كيما حبينا. شتهم نخلوهم غير بشويه ميم با 1 مينوت. نزيدو نقلبوهم كامل. وكي يطيبوا لنا لوملات تاعنا تاع الخضره والكامونبير باني نعاودو نقولوا لكم في الفقره الاخرانيه من حصتكم صغير وشاف اللي هي الفقره اللي راح ندريسيو فيها لو بلان. حقنا لاخر دقائق من برنامجكم صغير وشاف. وكيما على بالكم نستقبلوا فرد من افراد عائله الشاف اللي راح يكون معنا اليوم. شفتوه ديجا باسكو جا مع بنته المره الاولى. مساء الخير انكور. مساء الخير. واش راك لاباس؟ لاباس الحمد لله. مرحبا بك كل مره في البرنامج ديالنا. شكرا. واش تقدر تقول لنا؟ جبت بنتك؟ جبت بنتي. وليت خوك قال وليت خويا حبي يجي كذلك عجبو الحال. حبي اوني يجي. كونطون. حنا اللي رانا فرحانين كي درتوا لنا كونفيونس وجبتوا لنا ولادكم كل مره. وانت شاف واش تقدر تقول لنا؟ نشكركم على الزياره اللي كانت بزاف مليحه وتعني طيب شويه. ان شاء الله ان شاء الله تسيي هاد البلا في الدار ياك. وبالك تولي تحب تاكل لي ليغوم ان شاء الله يا ربي. وحق ما شاركت معنا نمد فينا في ساسيون بارتيسيباسيون تخليها سوفونير عندك تشوفها تفكر او موان تجلس معنا في البروغرام ديالكم صغير وشاف. ونقول لكم نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله مع شاف جديد روسيت جديده. وما تنساوش اللي يحب يشوف لي روسيت اللي درناهم يدخل لاباج تاع فيسبوك وانستغرام. تهلاو في روحكم بزاف. او ريفوار. هذا البرنامج قدم لكم من طرف ملبنة صمام. مهارتك في الطعام تستحق الوسام. قدم لكم هذا البرنامج برعاية أرز الوسام.